بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هند من يوميات هند ودريد. هنعمل معاكم النهاردة الجلاش بطريقة كويسة جدا، الجلاش الحلو المحشي بالمكسرات. هنجيب كوباية سكر، كوباية ونص مية، ونرفعهم على النار مع عصرة نص ليمونة، وبعد 10 دقايق نجيب معلقة عسل ورشة فانيليا ونقلبهم لمدة دقيقة على النار، ونرفعهم من على النار يبرد على ما نلف الجلاش زي ما حضراتكم شايفين كده. هنجيب لفة الجلاش نقطعها 4 خرط، هنخرطها كده زي ما انتوا شايفين، ونجيب المكسرات. هنجيب المكسرات اللي هي الزبيب وجوز الهند، اي مكسرات موجودة عندك احشيها في قلب الجلاش، وهنلفه بقى زي ما انتوا شايفين كده ورقة، نلفه صبح كده. وده بعد ما لفناه نجيب بقى معلقتين سمنة كبار ونحطهم على وش الجلاش من فوق، ونمسح بالفرشة. ان شاء الله هيعجبكم باذن الله، جربوا الطريقة دي هتلاقيها جميلة جدا. هنحطه في الفرن لمدة 10 دقايق ياخد اللون الذهبي الجميل ده، ويطلع بقى نحط الشربات اللي احنا عملناه سوا في اول الفيديو. والهنا والشفا. جميل.